يعطيكم العافية. اليوم عم نعملكم أكلة لذيذة كتير ومتواضعة اللي هي رقاب الدجاج. مش كل الناس بتعرف تعملها، في ناس بتكبها، في ناس لا بتعملها، في ناس بتشيل الجلد بتحشيها بتصير مثل الحمام المحشي. من نحنا وصغار كان بس أهلنا يجيبوا الفروج نتقاتل مين بده ياخد الرقبة على الفروج المشوي على الغاز. في ولاد بتتقاتل من بدها تاخد الجوانح، وفي ناس بتتقاتل من بدها تاخد القفا. المهم هاي الرقبة من الأكلات المميزة. أول شغلة قلبنا الجلد تاع الرقبة من دون ما نشيل عنا، وشلنا هيدا مثل أنبوب الهوا تاع الدجاجة، نحن نقوله الزلاعين. وشرحناها بالسكينة للجلد بالعرض ونضفناها منيح، وبدنا نسلقها نص سلقة. حطينا مطيبات اللي هي ورق غار، كبش قرنفل، هيل، قرفة. وهلا بنتركها تنسلق نص سلقة. مثل ما شايفين هيدا كل الزفرة اللي على الوجه رح نشيلها ونخليها تنسلق نص سلقة. بهالوقت اللي هي عم تنسلق فيه دقينا 4 فصوص توم. هلا حنعصر حامض ليمون على جنب. هلا بنقلكن لشو آخر شي. مثل ما شايفين هاي الزفرة هلا بنشيلها بمعلقة بس ناطرها شوي لتغلي أكتر حتى تروح كل الزنخة من الدجاج. ونحن طبعا هودا الرقاب كنا نعينهم بخل وحامض وملح. مثل ما شايفين بلشت تطلع الزفرة على الوجه وبلشت الماي تغلي. مثل ما شايفين شلنا أكتر رغوة عن الوجه، بضل يطلع رغوة. كل ما تطلع رغوة لازم تشيلوها. وهلا نحن عم نسلقه. ريحة كتير بتشهي. هاي الأكلة كتير رخيصة لأصحاب المدخول المحدود واللي عندهم عيال كبيرة. أكل كتير طيبة، فيها بتنعمل بعدة طرق. في ناس بتعملها كريسبي، بتعملها مثل الأسكالوب مثل كريسبي. في ناس بتعملها صينية مع بطاطا. في ناس بتسلقها بس بتحطلها حمض الليمون حامض وثوم. في ناس بتحمصها بالفرن بس. وهلا حنعلمكم طريقة خامسة. في كتير طرق مثل ما قلتلكم. في ناس بتحطها تحشي الجلدة رز بتصير مثل الحمام المحشي شكلها، بيقولوله حمام كذابة. وفي ناس بتحطها مع المحاشي، تحت المحاشي يحطوا رقاب. يلا بنشوفكم بعد شوي بعد ما يخلص سلق. من بعد تلت ساعة تقريبا دجاجاتنا صاروا مستويين. شوفوا الماي نظيفة، ما بقى في زفرة، والريحة بتعقد بتشق القلب. جهزنا هيدي الصينية حطينا فيها زيت. هلا بدنا نشيل هودي بعد شوي ونحمصهم بالمقلي. بهارات مش رح احط الا شوية بهار ابيض، هذا المكون الرئيسي، وشوية ملح. شوية حبيب قلبي بعد ما سلق الدجاج بدنا نقليهم بشوية زيت، ما عنا كتر زيت. بدنا نقلبهم. حطينا البهارات اللي قلنا عنها. على نار هادية خليها تتحمص الجلدة على مهلها. مثل ما شايفين في شي بلش يتحمص مثل هيدي، كل شي بعد عم يتحمص.
على نار هادية أقل من نار. شايفين ما أجمل اللون. ليكن ما أجمل، بلش تحمر خطوة. المهم تضلكم تقلبوهن حتى ما تحترق، ونحن أصلا حاطينهم على نار هادية مثل ما انتم شايفين. هلا بس يخلصوا بنفرجيكم المنظر النهائي. مثل ما شايفين لون المحمر الحلو المهضوم، وبعد حنكفيهم الاحمرار، بس تقريبا صاروا شبه جاهزين. انا مخفف النار كتير، خليهم يستووا على مهلهم وخليهم يعطوا طعم الشوي، لانه كل ما حمصناها اكتر بتصير مقرمشة وشهية اكتر. شايفين المنظر؟ شوف. طبعا انا عامل كيلو، بس الكيلو بكفي لشخصين او شخص واحد حسب قد ايه بياكلوا. بنضل نقلبهم من فترة لفترة حتى ما يحترقوا أو يندلقوا. ونحن ما بدنا نقوي النار عليهم، عم نحمصهم على مهله، خليهم يتقرمشوا مثل ما نكون شايفين. طبعا اللي عنده ملقط بيكون أحسن. شايفين المنظر؟ شي بيشهي. ومثل ما شايفين من بعد ما تأمروا وتحمروا وتقرمشوا بنضيف مي وثوم وحامض. كمية المي قليلة، هلا نخليهم يغلوا مع بعض شوي، وهيك بتكون خلصت أكلتنا. وصحتين وهنا للجميع. مثل ما شايفين استوت وتبلت بالحامض والثوم، وخلينا المي اللي زدناها تنشف فيهم. هيكو المنظر، هيكو الروايح. وهودي فيكن تاكلون، فيكن تحطوا حدن توم، فيكن تعملوا سلطة، فيكن تحطوا رز حدن. كل واحد حر ياكلن مثل ما بده. أنا بفضل أن يكون هيك ولا شي مع خبز، إنه تبلتهم بالثوم وبالحامض والبهارات، وصاروا أكلي بتشهي. وصحتين وهنا للجميع من مأكولات لبنان الأصيل، مع وصفات إن شاء الله الجاية. وشو بدكن وصفات فيكم تطلبوها وبنعملكن إياها إن شاء الله. فنحن هون رقاب جمعنا بين السلق والشوي لحتى طلع هيدا المنظر الحلو. ويعطيكم ألف عافية. تحياتي.